السلام عليكم ورحمة الله. لعبة طال انتظارها الحقيقة، Earth Revival. صدقوني من امتع الالعاب هاي. يعني الكل قاعد يتانيها، الاجانب، ما ادري العرب يعني عندهم فكرة عنها لو لا، بس الاجانب على حر من الجمر بانتظارها. لعبة جميلة جدا Earth Revival. هاي النسخة الصينية عندي انا، راح نلعبها اليوم وان شاء الله دزتها لي الشركة، وان شاء الله تنزل global دولي ان شاء الله و Google Play وتلعبون هاي، لان رابط ما فيها، دزولي رابط بس للعب وتجربة اللعبة، بمقابل انطيهم رأيي واعلق لهم اذا بيها اخطاء لو تحتاج تصحيح اللعبة اعلق لهم عليها. اللعبة طبعا مثل ما قلت لكم لعبة واعدة، صدقوني شباب اذا قلت لكم ممتعة ممتعة. بغض النظر عنها، ف Earth Revival من تلعب فيها كأنك قاعد تلعب PlayStation 4 لو شو تباوع الجرافيك، المجسمات، الشخصيات. فما راح اطول، راح اكمل ال data وارجع لكم نلعبها ان شاء الله وتشوفون بعينكم، وآمل من رب التوفيق. طبعا انا غلطت غلطة، قلت لكم Air Survival، يمكن هي مو Air Survival، Earth Revival، يعني اعادة بناء الارض وليس نجاة، فغلطة مطبعية حسبوها علي ما يخالف. رجعنا لكم بعد تحميل ال data. الحقيقة لعبة Earth Revival مثل ما قلت مو Survival. راح نلعب اللعبة ونشوفها. بس صدقوني اللعبة هاي ما اقدر اخلي لها رابط، لان دزونا بس رابط مال لعب، بس نحاول نسوي لها رابط. شوف والله كنا PlayStation 4 قاعد تلعب فيها. 这足够避难所有好一段时间了。老大，这里有蓝蛇的痕迹。好吧，我们闪人，动作利落点。 ذكرتني بال 有动静。 شنو هذا؟ 快点动起来！快！别恋战，怪物追不上我们。 شوف الشخصيات، شوف هذا، يعني تحس انه صدق PlayStation 4 وحتى 5 يمكن هم. يعني ايش كثر تعبانين على اللعبة. الله سوى ايه؟ هذول يدمرون المركبة. لعبة يابانية شباب، يمكن اعتقد اللغة اقرب لليابانية. الان توضح ويانا. شنو هذا؟ خرب يومه. شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ خرب يومه. شنو هذا؟ دمرت المركبة، أخيرا دمرناها. والله واعدة اللعبة، خرب يومكم على هاللعبة هاي. من يصدق هاي لعبة موبايل؟ ما حد يصدق لعبة موبايل. طبعا اسف على الاصوات، انا قاعد العب بالهواء الطلق ويمي ناس ما اقدر اقول لهم سكتوا. مركبة ثانية شنو؟ او كانت مقدمة ذيك. الوجه والهاي راح اتركها male او female، اختار واحد بطل والعب فيه انت. طبعا انت ملامح الوجه وهاي كلها اتركها، النظارات، العيون، شنو كلها اتركها، راح اتركها ادش على اللعبة مباشرة. هذا شيء اختياري انت تختاره. بس والله متعوب عليها اللعبة يعني. ايضا في data، احمل ال data وارجع لكم ان شاء الله حبايبي. خلينا نشوف وين جينا. طبعا القصة باختصار، انا راح اقول لكم القصة. مجموعة من الشباب والهاي في محطة مدارية حول كوكب الارض، هم اللي بقوا من كوكب الارض بعد ما دمرتها الوحوش والهاي، فراحوا هم مستقرين بمحطة مدارية. الآن عليهم إنقاذ الأرض وإعادة إحيائها. لاحظوا دائما اتبعوا الخريطة. شو راح افتحها هاي؟ هاي يقول دوسها. 微型终端绑定成功，正在重启资讯界面。 القفل。 警告：侦测到蓝石生物脱离控制。 طبعا قرأ البصمة، أنا ما جاي أفهم لها هاي، بس قرأ البصمة هو. طبعا اكو شعاع مثل شعاع يرشدني. خل افتحه. سلاح اخذت، تمام. والله اللعبة متعوب عليها يا جماعة، كلش متعوب عليها اللعبة. متعوب عليها اللعبة، كلش متعوب عليها. شوف الجرافيك، شوف طبعا راح تنزل هي global دولي حسب ما سمعت، بس انا اخذتها من الشركة. اوف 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 اوف. قذيفة انطيتهم. اوه هاي صاحبتي مبتلشة بالهم بالوحوش. والله بطلة، ساعدني تقول. 我的能量护盾能保护你。这里还很危险，我们先到安全的地方去。 هذا طبعا قناص، تسدد عليه وترمي وراحت. تركض اسرع مني. 好险，可算逃出来了。 اعتقد راح ننزل على الارض الان بمركبة. احنا على الارض already. 没来得及。 طبعا ما راح افهم شيء من المحادثة، فراح اطوف انا. 为什么会来这？我刚从休眠舱出来。我就知道。火种。 اصدار دولي مثل ما قلت، الشركة تقول راح يصدر وباللغة الانجليزية ان شاء الله. 上车吧，路上我们慢慢说。上车吧。 اصعد تقول والله بطلة. الو، هاي نسوان ولا بلاش. 前面就是避难所。什么？避难所出事了！ موقف يا معودة، شنو صار؟ 坐稳了。 امسك امسك. طبعا راح اتبع شو اسمه انا وامشي ويا الكمبيوتر الدليل. 小心！ اوه، منو هذا؟ 米娅，情况怎么样？很危险，小拇指亲自来了。 我看见茉莉他们了，快过来！ جاي تتدمر، طبعا يقصفون علينا. 可恶，这帮人渣打不完吗？左边，守住那里！ 小拇指是谁？ 王朝的头目， اجوا. 一个不折不扣的疯子。一三，保持火力压制。我找到他的弱点了。 اوف، هذا كبير. 内保，救援！ 糟糕，大家都在内保。 انتهى زين. 米娅， يلا امشي امشي. 支援内保，这里交给我们。 امشي يا معودة، قرقتينا. اكو ناس يصرخون، وين رحتي؟ اكو ناس جاي يصرخ. 信号受到严重干扰，我有一种不好的预感。这两个绷带你拿好，接下来可能会有点危险。可恶，这些怪物怎么会出现在内堡？ وليته قنابل وش اسمه. 瑞恩他们应该在地下3楼，我们得搭电梯下去。 خلينا ناخذ هاي، شنو وقفي. 快找掩护，他们要来了！糟了，电梯好像卡在下面了。 现在怎么办？ والله اللعبة شيء. 运气好的话， شباب اتمنى تلعبونها وياي. ضربوني طبعا. هذا خذ، ولا كل هالقذايف هاي ما يموت. 运气还不错，快走！ والله اللعبة شيء، والله متعوب عليها اللعبة شباب. هاي شنو؟ هذا آلي، واحد من الآليين. طبعا اللعبة يا شباب قلت لكم Earth Revival، النسخة هاي مالت الشركة دزوها لي، وان شاء الله راح تنزل نسخة global، اصدار دولي يعني global. 我们现在去哪里？先去武器库，对付那些难缠的家伙，需要一把顺手的武器。到这里来，拿这把步枪。 خذ سلاح، سلاح اقوى. 这下应该能应付那些异化生物了。 حلو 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 حلو، هذا السلاح اللي ادوره. اخذت سلاح ثاني الان. وين نروح وين نروح؟ بس دليني انتي. اوف هذول هم. 解决了，我们得快点找到瑞恩他们。跟我来。这些异化生物是怎么进来的？我也不清楚。 طبعا تقول له اسرع، 如此大规 يقول لها شو اسوي لك؟ قاعد اركض بيدي وريلي. 到底发生了什么事？ شنو هذول؟ 瑞恩他们来的方向。糟了，快上来！他们应该从这条路走了，我们赶快跟上。 هذا اروح الحقك احسن. 凯尔，坚持下去！我听到瑞恩的声音了，声音是从这边传来的，快跟我来！ خلينا ننزل. 瑞恩，出什么事了？ منو هذا زعيم العصابة؟ 见到你们真是太好了。 هذول طبعا ثوار مثلنا. 抱歉，这不是你一个人的责任。 راح احاول والله ما ادري، هذا انطوني رابط بس مال اللعبة ماكو يشغلها، فراح احاول اسوي لكم رابط حتى تحملون اللعبة وتلعبونها ويانا ان شاء الله. اذا ما قدرت اسوي رابط بعد عذرونا، تانون الاصدار الدولي ان شاء الله. 大家小心！糟了，大家分散阵籍，注意互相掩护。 ولك مو وحوش دول. 警告！检测到周围出现大量异常生物，警告！ جاي يهدف على الراس. اخ طاح علينا السقف. لا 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 لا، 和他硬碰硬不是好办法，先想办法避开他。 ما اشوف شيء. 老天，这东西的恢复能力太可怕了！ لك ايش قد ترمي بيه ما يتأثر. 跟我来！我搞不定他。瞧， ثلاث بنادق قاعد ترمي بيه 我们要关上门。 كل شيء ماكو. 快跟我进来，我们要关上门挡住他。快跟我进来，我们要关上门挡住他。快跟我进来，我们要关上门挡住他。进来，我们要关上门挡住他。他شلون يموت؟ 快跟我进来，我们要关上门挡住他。 جيتها بقنبلة هم مات. 我们要关上门挡住他。快跟我进来，我们要关上门。 ماكو شي يأثر بيه، ماكو شي يأثر بيه، ماكو شي يأثر بيه. 快跟我进来，我们要关上门挡住他。快跟我进来，我们要关上门挡住他。 غير السلاح ماكو. 进来，我们要关上门挡住他。快跟我进来，我们要关上门挡住他。 هي قاعد تقول شي بس انا ما افهم لها طبعا. 快跟我进来，我们要关上门挡住他。 يمكن تريدني اجيب شي. ايه 然后就把门关上。 ايه، خلينا نشوف هاي شنو اكو. 快进来，我们来操作终端，把门关上。 ايه، تسد الباب لان هذا ما يموت ذبحنا. 天哪，这里竟然有一台战甲，我都不知道。 得想办法。 طبعا ما افهم، ما كنت افهم لها. 光靠我们阻止不了那些怪物。 هذا شنو هذا؟ 启动战甲， خلينا نشوف هذا شنو. 警告！ اخ شنو هاي؟ 电压异常。 لحقونا. 米娅，你先对战甲验证系统进行破解，我们掩护你。 好，我尽力快一些。你们坚持住，这套验证系统太复杂了，短时间可能没法破解。 اخ شنو هذا؟ شنو دولة؟ طبعا راح البس هذا الالي انا يمكن. اي شوف، راح اقود هذا الالي وادمر ذاك اللي ما يموت. حلو حلو، ايوه. اشوفك شلون ما تموت الان. مات، راح بشربه. راح بشربه. مضطر انهي اللعبة شباب، ادري بكم تشوقتوا هاي، بس ان شاء الله ان شاء الله انا ادور لكم رابط، احاول بكل جهدي اسوي رابط. 跟着我，我带你们离开这里。嗨，你现在看上去真是太帅了。 بكل جهدي اسوي رابط حتى تشاركونا اللعبة، لان الشركة دزت رابط بس مال اللعب وكتجربة، وطلبوا مني تقرير عن اللعبة ورايي بيها والاخطاء اللي بيها، فراح ادز لهم وراح احاول اسوي لكم رابط. والله يعيننا. راح انهي اللعبة، اشوفكم في لعبة جديدة. هذا اخوكم ماجد، في امان الله. 快进电梯！受损严重，自动切断神经桥连。警告：异化生物正在靠近。警告：异化生物正在靠近。